أيها المؤمنون، لقد انتهت أحداث يوم عاشوراء الدامية، وظل السلف الصالح يتذكر ما أحدثه الناصبة بغصة وأسى. ذكر ابن كثير في كتابه البداية والنهاية عن سبط بن الجوزي، وقد سئل في يوم عاشوراء زمن الملك الناصر صاحب حلب أن يذكر للناس شيئا من مقتل الحسين، فصعد المنبر وجلس طويلا لا يتكلم، ثم وضع المنديل على وجهه وبكى شديدا، ثم أنشأ يقول وهو يبكي: ويل لمن شفعاؤه خصماؤه، والصور في نشر الخلائق ينفخ، لا بد أن ترد القيامة فاطم، وقميصها بدم الحسين ملطخ. ثم نزل عن المنبر وهو يبكي، وصعد إلى مدرسة الصالحية وهو كذلك. هذا موقف السلف من قتل الحسين عليه السلام، وهم يقتدون بموقف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عن أم سلمة قالت: دخل الحسين بن علي على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم البيت، وأنا جالس عند الباب، فتطلعت فرأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقلب ويقبل شيئا بكفه، والصبي نائم على بطنه، فقلت: يا رسول الله، رأيتك تقلب شيئا في كفك والصبي نائم على بطنك ودموعك تسيل. قال: أخبرني جبريل عليه الصلاة والسلام أن هذا يقتل بأرض العراق للحسين. فقلت لجبريل: أرني تربة الأرض التي يقتل بها، فهذه تربتها. رواه إسحاق والحاكم والطبراني بإسناد صحيح. ألا يا أيها الشائنون لنا في ذكر الحسين، اخسأوا وموتوا بغيظكم واكلحوا، إن الحسين صمصام كوى بصارم خروجه، سرسام من يعرض عن الحق، فضحى بنفسه وأبنائه وإخوانه وأنصاره من أجل تخليص أمة من أيدي حكام ظالمين، وما زالت مدرسته إلى اليوم تحاول تخليص الأمة من تيه الحكام العاضين والجائرين، لترجع منهج الخلافة على منهاج رب العالمين. ولقد أتى متطفلة على موائد العلم سراسرة سماسرة حذالقة، يلوون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم، يدعون دعاوى على غير بينة، ولا تقوم الدعاوى إلا بالبينات على المدعي البينة وعلى من أنكر اليمين. أنكرت وليس مثل الذي ينكر، أن دعواهم في الحق أكدى وأبطلوا.